اش قالت لي جو فيان دو ريسيفوار لي ريزولتا جو افوار مون ديبلوم دورتوفونيست. مبروك عليك الزوينه، مبروك يا حبيبه. الوغ علاش ما عرضتش عليك رحال؟ باسكو ني با تري زامي، حنا ماشي شي اصدقاء، حنا معرفه. انا كنعرفهم في اطار الخدمه، مي ماشي صحابي بزاف. يعني علي ما شفتوش، يمكن علي ما شفتوش هادي 4 سنين، وما هضرتش معاه في التليفون دوبي 4 ans. تلاقينا في ان مارياج ديال اون كوبين ا موا، سي تو. ما بيناتناش شي علاقه. حتى انا غندير غير حفله ما غنعرضش عليه، يعني باسكو ما يمكنش لك تعرضي على لي كونيسونس، كنعرضوا على لي زامي. اما المعارف جيتي تعرضي على المعارف راه خاصكي 2000 كوفير، ما يمكنش. مي سي اون فامي كو جيم بوكو، الدراري الله ينبي عليهم مربيين غزالين، الله يكمل عليه بخير. ما يخلي لي في انغيستري، سيري تنعسي حبيبه. ما يا راجلي في اوروبا خليني في المغرب دابا 12 عام وعندي 3 وليدات ريت اختي تبارك. تي ما داك العام الاول، ما داك العام الثاني وبركه تحملي، وما داك العام الثالث وعاودتي حملتي، وما داك العام الرابع وكيجي ويحملك، وما داك العام الخامس، وما داك العام السادس، وما و12 عام وانت كتسني وباقا شنو كتخيلي انا وغيديك ما غتمشيش. Tu connais Seymour Hal, c'est ton ami? Oui, bien sûr, je le connais. بيناتنا الخدمة و relation. c'est une connaissance. باش تعرفوا راه ما يمكنش ليكم لي كونيسونس نتوما ديروهم في لائحة الأصدقاء. انا جو نو سوي با لوغ امي، غير معرفة زوينة كنتلاقاو في الخدامي. علاش عندك عقدة من الرجال؟ غنعاود نجاوب للمرة ال2000. عندي عقدة من البوزبال، من الشمايت، من الخشيبات، من أشباه الرجال. اما الرجاله الواعرين عندي منهم واحد بروشيت صحابي زوينين الله يعمرها دار. ماي s'il te plaît, qu'est-ce que tu penses d'une relation comme différence de 27 ans et lui 38 ans؟ مزيان مزيان. كيف جاتك الحسيمه؟ مانيفيك مانيفيك مانيفيك، من اجمل ما شفت في المغرب. ما شاء الله بلادنا زينه. كاينين دي زوندروا كي مون ماركي. عندكم كاب بيدوزا، سي اون ريجيون كي مون ماركي. الحسيمه واو واو، الناس مربين. ديك الهضره اللي كيقول لنا على الريافه، والله بعدا الدريات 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 الو الدريات الدريات الريافه با قص، الريافه دي بو غاس زينين وحق الله العظيم. خدرت عويناتي باش من صفه كتنصحي العلاقات بصفتي مرت بواك، وإلا كنتي دريه بصفتي راجل امك. مزيان فهمتي؟ نعم. داكشي اللي دوزاتو عليا الدنيا والقوالب اللي شبعت مع قزيبتي كنشاركها معاكم. عجبك هذا الزين تنطي وسدي فمك، ما عجبكش ديزابوناي وما تحاوليش تعاودي تدخلي اللايف ديالي. هاد العام ما كايناش اسبانيا عواطف. نو جو ne viens pas en Espagne cette année, je pense pas. مايا aide-moi mon mariage dans un mois, les conseils s'il te plaît, je t'aime بزاف. تفرجي في لي لايف ديالي كاملين من 2019 بقيت تفرجي. درتي دريات باللي نوريكم واحد ولد عم شريف، والله الا ريافه باك صبي الله العلي العظيم زوين. ناري الظرافه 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 والاحترام. ما فين علاش كتبقاو تخلعونا؟ علاش ريافه صعاب، ريافه واعرين، ريافه صعاب في المعقول. انا هادشي اللي شفت اللي دار بيا بوندون 5 جور، سي سكو جي كومبري لا كونكلوزيون ان في المعقول معقولين. فراسكم فواحد الزنقه واحد صحيبي تماك انا ميا مواريفي، شي بنت كانت غادا لابسه كسيوه وبقى كيتسلقط على شي واحد كي براني ماشي ولد المدينه، ووقفات قالت لي عطيني اتساع، ما بغاش. دارت داكشي اللي درت، جمعات الجوقه بقاو عليه بقاو عليه بقاو عليه بقاو عليه، غير بيناتهم رباوه صافي حضر راسو وزاد طونوبيلته. ودابا الدريه لابسه كسوه وجا هو كيتزلل عليها، وماشي هضره هادي. انتي عاشرتيهم ما عاشرتهمش؟ انا تعرفت. كاين فرق بين عاشرت وبين تعرفت. انا تعرفت بوندون 5 جور، rien à dire, serviable,
بصراحه تطوان زوينه، ولكن الحسيمه واعره. سمحوا لي، سمحوا لي. تطوان زوينه ونقيه تو سكو فو فولي، ولكن بور لي فاكونس غنمشي لتطوان. غادي نمشي ضروري، ما نمشي واحد 3 ايام في الصيف، ولا بدا مينيموم واحد 3 جوغ. عندي ميزامي تماك غنتجمعوا. وتوحشتهم بزاف ميزامي تطوان، توحشتهم بزاف بزاف بزاف. الريافه والتحرر صعيب ما كيتلاقاوش، ان طوكا ما كيدخلوش لك في قزيبتك. Je pense pas que le type de vie que tu as ne concorde pas avec le type de vie اللي غيف. واش قلت لك انا باغا نتكونكوردا مع لو تيب دو في ديالهم؟ انا قلنا لك غير مشينا زرناهم 5 ايام تهلاو فينا. ما كاين اللي فسفس، ما كاين اللي كسكس، ما كاين اللي دوا، ما كاين اللي خسر هضره، ني غيان دو طون. بنادم مربي داخل سوق راسو. انا ما شفت غير الخير من ديك المدينه. انا باقا معجبه من الزين اللي في ديك المدينه، ومن دوك البحور اللي عندهم. لا ريجيون ديالهم سي ان ديامون. عندهم سي ان ديامون. لا ريجيون ديال الحسيمه دياماندا، سي ان ديامون. ما كملتيش الموضوع. اين موضوع بديت اللي ما كملتش؟ عمتي كانت مزوجه بريفي من ناظور غزال الله يرحمه، تزوجت من وجده الله يعمرها دار. ناس طيبين. ما هي 18 ans j'arrive pas à faire des amis. بلاش عليك تيماك ضروري من لي زامي. ساركوزي نو. ما شنو رايك في الراجل اللي ما كيسولش مراتو فين مشات فين خارجه، ما مسوقش كاع؟ قلت لك ديري الخطه 0075 12 نقطه باء. هاد الخطه هادي كتسيفي كتبوكسي. المهم بدلي كومبليتمون طون ستيل داكوغ. وبديت هضري في التليفون بزاف، ولكن هضري في الطواليت وانت كتهضري مع اختك. حركي فيه شويه د الغيره، حركي فيه شويه د الرجوله. الا درتي هادشي ديال الغيره وتسيفتي وانت ما دايره التوزه، غير باش تجعري شويه وما تشدش ليك، دقي لداركم ولا دقي لشي دار اللي كنتي شاريها ساده ولا كاريه، سيري خويا الكرايه وسيري سدي عليك. حيت ما كاينش اللي كيقتل المراه قد انا الراجل ما يتسوقش لها. ريحه كنعرف هاد الاحساس ملي كنت زمان، ملي كنكونوا مخاصمين وكيعطيك النخال. ويلي وحنا العيالات كيجيك الجوع مره وعطيك النخال. ويلي كتولي المدلوله نمبر 1 في المغرب. هاني يا راجلك وخا دلي سي با غراف. ابو عيالك وحبك سي با غراف، ولكن يكون يستاهل لك. ولكن هذيك ديال ما كيتسوقش ليك إل سون فو. ما كيتي خرجتي دويتي في التليفون، ما دويتيش، دخلتي مع 12 الليل، دخلتي مع 8. الا درتي هادشي كله وما تسوقش ليك حبيبه ديالي. نصائح العاهره مايا. شكون هاد العاهره مايا؟ شي بنت خالتك ولا يمكن اخت الوالده ديالك ولا شنو؟ حيت انا مايا ولكن ماشي عاهره. كنت عاهره ولا ماش دابا انا عاهره غنسالي نبقى ندير هادشي ولي ستوريز. انا نمتهن المهنه راه ما نحكش راسي. تهبط هليكوبتر طلع لك هليكوبتر، تهبط طياره طلع. ما مسالياش كون كنخيط، ما كايناش في العالم خيطه ما بين ميريكان. هبط ميريكان سير لهنا سير لهيه، مشي لكولومبيا، مشي للبرازيل، خرج من البرازيل طلع لميريكان، من ميريكان طلع للجابون. ما نساليش. والله عندي راجل برد، واخا ندير اللي درت ما كيقول لي والو، واخا نقيل شاد التليفون. بديت تدخلي مع 12، علاش كتدخلي مع 7؟ تدخلي مع 11 الا ربع. وياك رانا عندي شله قطارات في المغرب، كل دايره قبائل المايه في المغرب. عندي قبيلات ديالي، شاريه في الشاويه، شاريه جهه مراكش، شاريه جهه الحزيمه. عندي واحد 100 قطار الا كاينه. حبيبه ما شنو رايك في الام اللي كتسولني شي اسئله كتحرجوني ما كنقدرش نجاوب.
والله الا عندي القبائل، غنكون دايره قبائل المايا. كتمشي كيقول لكم مشيت حدا سميتو حدا السطات، واحد شي قبيله مايا، بقاي غدا نيشان تماك. حنا عندنا في الارض تماك دايرين الارض. ثاني تمشي لمراكش تقول لك انت دابا تكوني غدا نيشان قبل ما تدخلي لمراكش. عندك لابالموري دوري على اليمين، زيد ماشي قبيله مايا، لا زيدي مازال دوري بشاخ ثاني الشمال تمي داخله لطنجه. يقول شي دخله لطنجه مالها قبل بواحد 20 كيلومتر كتبان لك هذيك سميتو الدخله ديال قبيله مايا، وماشي هذيك هي راه جارتنا. داكشي هادي المهم ظريفه، ماشي هي مخليه شي ناس من عائلتها تماك. هكا ندير القبائل هنا وهنا. انا اختي هذا الراجل اللي غادي يجي ما يديرش لي القبائل ديالي في المغرب ما بغيتش، لا اريد. ايوا شفتيني في الحسيمه وكي جيتك خايبه، جيتك قبيحه. المشكله انا ساكنه في مدينه ما كنعرف فيها حد عليها، كنقيل في الدار هو جالس قبالتي بحال شي حيط غير كنقرو تفو على احساس. نوضي تخدمي قلبي على شي خدمه ديرها البوابلو دي مايا. واللي بغى يجي يجلس عندي مرحبا، فهمتي اللي ديال انا ديما مضيفه البراني، اللي داخل يجي قبيلتي. ساره سي با بريفي هاد العام، لا ربيعه مسكينه محقوره و سي با غاف.